البنات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم الفطور ديالي. كيف كتشوفوا عندي هنايا الدقيق ديال الزرع عفوا، وعندي هنايا مخلطاهم انا مع بعضياتهم البلبوله كيف كتشوفوا من التحت والذره. هكا كنحاول نجبد هذيك البلبوله والذره. دابا جيت نشارك معكم الفطور ديالي، الفطور ديال الحامله بطبيعه الحال، باش تاخد هكا فطور صحي شي حاجه زوينه. كناخد هذاك القياس ديالي اللي غادي نستعمل. ضروري البنات تضيفوا الدقيق بالبوله وشويه ديال الذره والدقيق ديال الشعير كيف كتشوفوا، لان صحيه بزاف. هاد الحسوه هذه صحيه. الله يجعل البركه. هاد شويه اللي درت غنخوي عليه الماء بارد عفوا، ماء بارد من الروزيني، غادي نخليه يرطب بالليل حتى الصباح ان شاء الله ونطيبه. المهم هانتوما معايا باش تشوفوا الطريقه ديالو، كيجي زوين بزاف. وان شاء الله غادي نشارك معكم الفطيره ديالي. بخير البنات، ودابا ملي فقت ندير هاد الطيب، نشعل عليها بالما صليت صافي، نجي نلقاها طابت، وهذيك الساعه نشارك معكم باقي التفاصيل. البنات الحسوه ها هي كطيب، زدت فيها قريصه الملحه وزيت الزيتون فقط. وهنايا سلقت بيضات بلديين صافي، ودرت هنا اتاي. ماشي يوميا البنات كنفطر باتاي، غير اليوم تشهيت اليوم الحد. ودرت عندي واحد اتاي زوين شعره ما كيتشللش وكيجي مكشكش مزيان. لهذا كيعجبني هذا نفطر به. شحال هادي انا اغلبيه كندير الحليب، يعني غير اليوم فقط اتاي. ما كنصحكمش الصراحه الحوامل باتاي، سيرتو راك كتناولوا دواء فقر الدم، ما ننصحكمش به. صافي هذه هي الفطيره ديال اليوم، خليكم معايا تشوفوا الاخر. ودابا هنا البنات الحسوه طابت، غادي نزيد فيها نص لتر حليب كيف كتشوفوا. صراحه مولف كيكون عندي الحليب ديال البقر، كتجيبوا ليا واحد السيده مسكينه كتبيعو في السويقه زوين، ولكن دابا ما متوفرش، كان حليب ديال الحانوت. صافي هذه هي الحسوه، كيغلى شويه الحليب ونحطها. وهنايا البنات صافي الحسوه راها طابت كيف كتشوفوا، كتجي زوينه بزاف وصحيه بالنسبه للنساء الحوامل ولا المرضعات. بالنسبه للمرضعات يمكن لهم يزيدوا شويه ديال الحب رشاد. وصافي هنا كندير فيها زيت الزيتون وكنخلي الحسوه حتى تبرد. وهنايا البنات كندير شويه ديال اللوز، شويه ديال الكركاع، شويه ديال التمر والزبيب. الناس اللي عندهم طونسيون ياخذوا حاجه واحده فقط، اما الزبيب اما التمر. انا الحمد لله امور مزيانه. وهنايا واحد الدقيقه نشهيتكم فيها كيف كتشوفوا، كيف ما كنقولوا بالرصده ديالها. المهم هذا هو الفطور قررت نشاركه معكم باش تستافدوا مني. الخبز ما كنديروش، حيت كندير هاد شويه ديال التمر لوز كركاع البيض مسلوق. هنايا كيف كتشوفوا بيض مسلوق صافي. ما كنحاول في الصباح ما كنفطرش بالخبز، فقط كنتغدى به. المهم حاجه هنايا مزيان، شديت واحد الحامضه قطعتها ودرت معاها 2 معالق صغار ديال الملحه باش غادي نغسل الدجاج. المهم نتوما خليكم معايا حتى الحليب فيضته ديال المعروفيه صافي، وغادي نطحنهم ونتلاقاو ان شاء الله باش نغسلو الدجاج. كيف كتشوفوا انا جبت الدجاجات بلديين، غادي نصيبهم نغسلهم، غادي نقيتهم من الريش كيف كتشوفوا. حيت ليهم هذيك العيبه اللي كتكون هنا، وحيت ليهم القرجوطه مزيان كينيتهم. دابا غادي نشوطهم شويه على البوطه، ماشي نشوطهم بزاف. ها واحد الزغيبات البنات كيكونوا قلال، هادو ما فيهمش بزاف ولكن فيهم شويه مع الضو كيبانوا. وهانتوما معايا غتشوفوني كيفاش غادي نغسلهم وغادي نشرملهم ونلفهم في الفريكو ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله ملي غنتفك على خير، الله يفك كل موحوله يا ربي. غادي مره ندير بهم هكا رفيسه ولا بليله، نقعد بهم عدام يا بنت قاعده
نضحك معاكم شويه مجمعه. المهم خارقه الجو، انسان يبدل شويه الروتين. المهم هانتوما معايا، خليكم معايا. صافي البنات كنشعل البوطه، شفتو واحد التغيبات هكا شويه شويطه خفيفه. هانتوما بحال هكا بانوا ليكم هاد، نتمنى يكون كيبان لكم واضح هذا. باش كنحرك بيهم. صافي وغادي نكملهم ونستمر بنفس الطريقه حتى نكمل كلشي، وندوز ان شاء الله على ديك نغسلهم بشويه ديال الخل، وعاد ندير لهم ديك الخلطه ديال الحامض نقدهم فيها ونخليهم فيها باش كتحيد السفر. صافي هنايا البنات غادي ندير شويه ديال الخل كيف كتشوفوا، نغسلهم مزيان بالخل والماء، عاد ندوز الحامض والملح. نزيد شويه باش هكا البنات كيتعقموا، خليهم واحد 2 دقائق ولا 3. صافي هنايا البنات كنحاول نغسلهم مزيان من بعد ما ترقدوا. كتشوفوا هنايا كاينين واحد الخيوطه، هادو البنات كيحيدوهم الملح والحامض ملي كترقدوهم فيهم كيجيو ساهلين. هاد البلاصه ديال الفخاد هي اللي كيكون فيها الزفر. هنشوف هادو، وهذه اكيد هذه تكون عارفينها. المهم كنحيدها، راه حيدتها ديجا. كنحاول نقي. مفيده البنات الدجاج البلدي مفيد صراحه في النفاس بالنسبه للاثمنه ديالو، لان خديتهم ب 65 درهم. انا غادي نغسلهم وعاد نرجع باش ندير معكم خلطه الملح. ودابا هنا هذيك الملحه والحامض كيف كتشوفوا اللي طحنتهم، صراحه البنات كيخليو الدجاج زوين بزاف، وما فيه لا زفر لا حتى شي حاجه. هكا كنحاول ما امكن نعمر هذا الدجاج مزيان. وكنمشي غير دوك البلايص اللي فيهم البنات الخيوطه بحال الفخاد تقريبا، بحال هما اللي كيكونوا شادين دوك الخيوطه. كنفرك مزيان مزيان بحال هكا. كنخليهم هكا مرقدين واحد تقريبا نص ساعه ولا ساعه الا كان شحال ما ترقدوا شحال ما مزيان. صافي باش كيخرجوا لي حلوين. هانتوما هاد بحال هادو نحاول ندخل ليهم هكا. صافي البنات خليهم هكا مرقدين ان شاء الله. ندوزو باش نوجدوا ليهم واحد الشرموله كنخليها فيهم، كتجي رائعه بصراحه. ملي كتجبدوا الدجاج كيبقى غزال. وهنايا البنات من بعد ما غسلتهم كيف كتشوفوا شللتهم من ديك الملحه وداك الحامض اللي كانوا مرقدين فيه. غادي نقطع وحيده والاخرين غادي نخليهم صاينين. اجيو تشوفوا معايا الشرموله اللي غادي ندوزهم فيها. بالنسبه للشرموله هنايا البنات حكيت واحد 2 دريسات ديال الثومه، ودرت معلقه صغيره ديال السمن، ودرت الخرقوم وسكينجبير وشويه ديال البزار. صافي البنات وغادي نشرملهم ونديرهم في الثلاجه. صافي وهنايا البنات خلطت هذيك الشرموله كيف كتشوفوا شدهم هكا، وجدت حدايا البلاستيك الغذائي. صراحه ملي كديروا البنات الدجاج مشرمل جربوه كيجي رائع فاش ما درتوه بحال هكا، الا لكتو غديروا في المريقه اللي استانفوا على السمن كيجي زوين بزاف.
كيشرب ديك الإقامة وهو في الثلاجة وكيبقى ناشف كيف كتشوفوا. بحال دابا هذه كامله كندير لها هكا، كندخل فيها ديك الشريميله مزيان حيت انا بطبيعه الحال هادو غادي نديرهم في البلول وفي الرفيسه. المهم البنات انا غادي نكمل هاد الشيء وغادي نديرو في الثلاجه. وكانت هذه هي النهايه ديال الفيديو. المهم شاركت معكم الطريقه ديال الغسيل ديال الدجاج البلدي، وان شاء الله الفطور ديالي حتى هويا راكم غادي تكونوا شفتوه. ايوا صافي هذا ما كاين، تبقاو على خير الى الفيديو القادم ان شاء الله.